بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النور وأهله. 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 اللهم صل على النور وأهله.
اللهم صل على النور وأهلي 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله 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 لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya arhamar rahimin, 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 ya arhamar rahimin,
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى
المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم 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 المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام
أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم يا فتاح يا الله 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 يا فتاح يا
Allah, Ya Fattahu Ya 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. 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 As-salatu was-salamu alayka ya sayyidi يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي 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 يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم